السلام عليكم أيها المشاهدين، كيف قيالين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى خوتي من الله تكونوا على خير وبخير، والله يجمعنا يا ربي معكم شي ساعات الخير. نهاركم يكون سعيد ويومكم مبارك إن شاء الله، نتوما والأحباب والأصدقاء. ونتمنى خوتي من الله تكونوا على خير وبخير، ونتمنى خوتي من الله اللي مريض الله يشافيه، واللي مات الله يرحمه، واللي ما عندوش وليدات الله يرزقهم له، والله يبارك البركه، والله يحضر البركه في كل الاحباب، في كل الاصدقاء، وفي كل ما كتمناو ان شاء الله يا ربي. صحابي يا خوتي، كنت كنعمل التليفون شاعل وانا التليفون كطافي. عملت اخوتي هنايا، بغيت نشارك معكم واحد الفطائر كتجي بحال البيتزا، وهي العجينه ديالها عاد تشوفوا معاها. عملت بهذا الكاس هذا انتوما كتشوفوه، عملت كاس ديال الحليب. هانتوما كتشوفوا انا صحابي كنت كنصور وانا ما كنتش كنصور. بهذا الكاس هذا عملت كاس ديال الزيت. هانتوما كتشوفوا حتى هو هذا كاس ديال الزيت، هذا كاس ديال الحليب. عملت بهذه الكوتاره هذه صغيره، عملت كوتاره ديال شويه ديال واحد السنه ديال الثوم محكوكه. عملت شويه عاود راس كوتاره ديال الملح، راس كوتاره ديال اليبزار. عملت شويه د الخل، حتى هو عملت شويه د الخل. بهذا الكاس هذا نيت عملت كاس ديال الطحين، وعادي دابا نزيد النص. عملت كاس ديال الطحين ودابا عادي نزيد النص ديال الكاس. هانتوما كتشوفوا اخوتي، انا صحابي كنت كنصور وانا ما نصورش هذا حيتاش عندي عيد واحد. بهذا عادي نعمل بهذه الخميره هذه عادي نعمل واحد الكوتاره صغيره ديال الخميره، ونرجع معكم ان شاء الله. وعملت اخوتي جوج بيضات، فهمتي؟ عملت جوج بيضات هانتوما كتشوفوا. وانا صحابي كنت كنصور في اخر ساعه، ما التليفون كان عندي طافي وفي يدي، الله ينعس الشيطان الحرام. انتما كتشوفوا البيضات، هانتوما كتشوفوها، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نعمل شويه حاجه الخميره، وغادي نطربوا بالطراب، فهمتي؟ غادي نطربوا، بغيتو تطربوا بالطراب طربوا، بغيتو تطربوا بيدكم طربوا. انا باش نطربوا ما نطربوش بالطراب، انا نطربوا غير بهذيك بالهكا عادي. الخل اخوتي هو هذا اللي شاركت معكم، هذا كوتاره ديال الخل. يعني دابا غادي نشارك معكم شويه د الخميره ديال انتم كتشوفوا المعلقه صغيره ماشي مملوءه ديال الخميره ديال الخبز. دابا غادي نعمل معلقه صغيره ديال الخميره الحلوى، والطحين كاس ونص ديال الطحين، جوج بيضات، كاس صغير ديال الزيت، كاس كبير ديال الحليب. انا وريتكم اخوتي كلشي، سمحوا لي كنت انا صحابي كنت كان هادي وانا في اخر ساعه ما كنتش. دابا نتوما كتشوفوا غادي نطربها غير بيدي، كتجي بحال شكل الكيك. شويه د الابزار، قميصه الملح، وهادشي اخوتي اللي كاين وصافي. دابا غادي نخلي الطرب هيدا بيدي مزيان حتى دمج معي مزيان، نتوما كتشوفوا. وديك الساعات نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما خوتي دابا ملي طربتها، انا ما اللي بغى يطربها بالباتيدوره ولا بالطراب ديال الضو يطربها. انا ما طربتها بالطراب ديالي. هانتوما كتشوفوا كيف كتجي خفيفه بحال الشكل ديال الكيك. دابا غادي نخويها معكم هنايا في هاد المقله هذه، نتوما كتشوفوا غادي نخويها هنايا في هاد المقله، نتوما كتشوفوا. نتوما كتشوفوا دابا غادي نمشيها كامله غادي نمشيها في الصينيه عندي كبيره، انا ماشي عندي صغيره. نتوما كتشوفوا. ولا بنادم الا كان عنده طاوه كبيره بغى يذوب المديده يذوب المديده، فهمتي؟ اللي بغى يذوب بنادم يذوب المديده يذوب المديده. انايا هاد الصينيه هذه، هاد الصينيه اللي كنعدل فيها البيتزا، حضرت معكم فيها البيتزا كتجي على هاد الشكل، نتوما كتشوفوا. دابا غادي نبقى نعمرها وغادي نرجع معكم. اخوتي كنصور غير بواحد اليد وكان هذيك بواحد اليد. دابا ملي غادي نبدا نعمرها عاود نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما دابا تشوفوا اخوتي كيفاش عملتها في الصينيه ديالها كيفاش جات. عندي هنايا لعبه ديال التون، عندي هنايا مرطديله مقطعه طريطفات، عندي هنايا واحد الفرماج حتى هو مقطع طريطفات. هانتوما كتشوفوا كيفاش مقطع. دابا بسم الله على بركه الله. دابا غادي نضيف مرطديله.
دابا عاد نضيف معاكم التون، عاد نضيف التون ونضيف كيسو، حيتاش ما عنديش كيفاش نعمل بواحد اليد. هانتوما تشوفوا اخوتي دابا كيفاش ما عدلتها، عملت لها التون، عملت لها الفرماج، عملت لها المسائل ديالها كامله. انتم كتشوفوا دابا غادي نعملها فران باقي ماشي عندي شاعل، انا دابا عاد نعملها فران ان شاء الله، وغادي نرجع معكم. الفران واخا حتى تكونوا تعملوها عاد تشعلوا لها الفران، خليوه حتى يسخن شويه ونقصوا لها العافيه بحال اللي عندي نطيبوا الكيك، باش كيجي الطيب ديالها غزال، كيجي الطيب ديالها مهيل، وكيجي الطيب ديالها غزير. وغادي ان شاء الله يا ربي ملي غادي نطيبها غادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما خوتي دابا غادي نحضر معكم واحد الطورطيه. عملت هنا أربعة ديال الحبات ديال البطاطا، وحده كنت بديت نقطعها وثلاثه باقي بلا تقطيع. دابا انا غادي نقطعهم وغادي نرجع معكم نعدل الطورطيه في الفران. هانتوما خوتي دابا كيف كتشوفوا معايا، ها البطاطا ديالي عندي مقطعه معدله، عندي هنايا جوج بيضات هانتوما كتشوفوا، عندي هنايا كاس ديال الحليب هانتوما كتشوفوا، عندي هنايا توم مطحون هانتوما كتشوفوا معايا، عندي هنايا معلقه ديال الطحين كبيره مملوءه، معلقه ديال السكنجبل ماشي عمره، معلقه ديال الخميره ديال الحلويات، ودابا عادي نطرب هذا الشيء نتوما كتشوفوا، غادي نضيف فيه البطاطس ديالي، غادي نطرب هذا الشيء مزيان. كيدمج ديك الشيء كامل مع بعضو، غادي نضيف البطاطس ديالي ان شاء الله. يسمحوا لي اخوتي كنصور بواحد اليد، نخدم بواحد اليد. انتما تشوفوا اخوتي كيف كتجي على هذا الشكل هذا. شتي انا قلت لكم عندي هنا جوج بيضات، كاس ديال الحليب، كوتاره مملوءه ديال الطحين، كوتاره صغيره ديال الخميره الحلوى، كوتاره الزكنجبل، كوتاره ديال الثوم محكوك. هذا المول ديالي عندي مدهون بالزبده، انا كندهن غير بالزبده. هذا هو انا غادي نخويها معكم ان شاء الله باذن الله، غادي تشوفوا معايا القوام ديالها كيفاش كيجي. اسمحوا لي اخوتي واحد اليد ما قالك ما عندها على من تصرفق، قالك جوج يدين يصفقوا بالحق واحد ما عنده على من يصرفق. هانتوما كتشوفوا غادي نعملوها في الفران معكم اليوم ان شاء الله يا ربي. مره اخرى كنت شاركتها معكم، عملتها ماشي في الفران، كنت عملتها في المقله، كنت عملتها هي، وكنت عملت واقيلا مكرونيس ولا شي حاجه كنت عملت معاها. ودابا غادي نعملها هي نتوما كتشوفوا. دابا غادي نحشيها في الفران. هذه بغيت انايا ما كنبغيش الربيع، بركي عندي واحد العيل ما كيبغي لي لا ربيع لا توم داك الشيء كنعملو مطحون. الربيع ما عملتوش، عند الربيع اللي بغى يعمل الربيع عمله، اللي عمل التوني عمله، اي حمله. انا شي مراري كنعمل جوج، وحده كنعمل فيها الربيع، وكنعمل فيها التون، وكنعمل فيها اي حاجه كنزيد نضيف فيها وشي مراري كنعملها هايدا بحدا. الا ما عملتهاش ما كهذه دابا جدي كنعمل ديك الثوم مطحون. الربيع ما عملتلاش، ما بغيتش نعمل الربيع، كنقول لك علاش هاد الزروقه هذه فيها، علاش هذه ما كنعملهاش. واخا هذا هو الشيف ديالو ان شاء الله. ملي عاد نطيبها البيتزا ديالي حتى هي كطيب، وعاد نحضر معكم كلشي ان شاء الله. السلام عليكم. هانتوما تشوفوا اخوتي البيتزا ديالي دابا كيفاش جات، هانتوما كتشوفوا عندي مقطعه. انا عادي دابا نشبر، عاد نهز معكم واحد الطرف، وعادي نشبر، عادي نهز واحد الطرف، عادي تشوفوا ان شاء الله كيفاش كتجي. شوفوا اخوتي كيفاش كتجي، شو كيفاش كتجي غزاله ما شاء الله. كدار فيها ديك مرتديله كظهر ظهرها فيها، وانتم كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. كتجي زوينه، كتجي غزاله اخوتي، وصدقوني انتم كتشوفوا. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. هانتوما اخوتي شوفوا اخوتي كيفاش كتجي اخوتي غزاله، ما تشبعوهاش كتجي مفوشه
وكتجي مفخفخه وكتجي غزاله خوتي. شوفوا ها انت انا كنقربكم. شوفوا خوتي كيفاش كتجي. شتي كتجي بحال بسكوتو من داخل ومن فوق الهكا ديالها. هانتوما كتشوفوا شوفوا كيفاش كتجي معاه، كيفاش كتجيب ديك هكا النكعه ديال المرتديله. ولا بغيتو ديروا فيها الزيتون ولا بغيتو ديروا فيها اي حاجه. انا مع ساعات ملي كنعمل جوج كنعمل واحده كنعمل فيها القامه كامله، وواحده كنعمل فيها لهادي. تعملوا الزيتون، تعملوا اي زعما اي حاجه خضر بغيتو تعملوا فيها عملوا فيها. وما بغيتوش انا اليوم عملت طرطيه وعملت هادي على ديك الشيء. ما عملتش بزاف ديال هادي. اما هي انا قلت لكم تعملوا فيها الزيتون، تعملوا فيها اي حاجه عملوا فيها. ديما عملت انا فيها مرتديله والتون وكيسو والعجينه ديالها نتوما كتشوفوها اخوتي. ها نتوما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله العجينه ديالها كيفاش كتجي. شفتوا العجينه ديالها تبارك الله كتجي مبوقه، كتجي معوقه غزاله. شوفوا تبارك الله البيتزا ديالها كيفاش كتجي. شوفوا وحقكم اخوتي في الجنه. بسم الله غادي نقيس معكم واحد الطريف. بسم الله. خويا كتجيو اخوتي ما تشبعوهاش والله. الا كتجي لذيذه ما تشبعوهاش. بغيتو تحضروها للغدا، بغيتو تحضروها للعشاء، بغيتو تحضروها من ما بقيتو تحضروها حضروها. انا حضرتها للعشاء. الطرطيه عندي كطيب عاود ملي غادي نطيبها غادي نحضرها معكم ان شاء الله. السلام عليكم. هاد الطرطيه ديالي اخوتي كيف جات هانتوما كتشوفوا على هاد الشكل. هانتوما كيف كتجي. هذه الطرطيه في الفران ماشي في المقله. هذه الطرطيه في الفران. انا عدلتها عادي. دابا نقسمها معكم وعادي تشوفوا النتيجه. هانتوما تشوفوا اخوتي انا دابا كيفاش قطعتها. هانتوما كتشوفوها كيفاش كتجي. كتشوفوا الطرطيه كيفاش تجي. ما شاء الله كتجي ناجحه 100% وكتجي غزاله الطرطيه. شوفوا اخوتي دابا غادي نحديها بيدي وغادي تشوفوها ان شاء الله. ما شاء الله. شوفوا اخوتي كتجي كيف من فوق. شفتوا كتجي كيف من فوق كيف من تحت. ما شاء الله. انا غادي نولي نقطع معكم عاود بالموس. هانتوما عاد تشوفوا تبارك الله كتجي بحال كيكه. ها انتم اخوتي كتجي ما شاء الله كتجي. هانتوما اخوتي كتشوفوا كيف كتجي. جربوها اخوتي وردوا عليا. هذه كيكه طرطيه في الفران. هانتوما كتشوفوا كتجي بحال البسكوتو. شفتي تبارك الله كيف كتجي. وجربوها. انا كنعملها في المقله وكنعملها في هذه. وقلت اليوم نجربها معكم. نجرب معكم الطرطيه في الفران. انا كنعدلها في المقله وكنعدلها باقا لي في الصينيه ديالها بقى ما زولتهاش. نتوما كتشوفوا شفتوا كيف كتجي تبارك الله. شفتوا كيف كتجي بحال الباستيل. حقكم اخوتي في الجنه. ونتمنى من الله نكون خفيفه على قلبكم. نتمنى من الله تعجبكم الطرطيه ديالي ويعجبكم البيتزا ديالي الطريقه اللي عدلت انا. حيت طريقه البيتزا كنعدل بزاف الطريقات. والطرطيه عاود كذلك ومثال. بغيتو باقا مره اخرى ان شاء الله غادي نعد لكم بالكفته. طرطيه بالكفته عاود كتجي ما شاء الله يا ربي. كتجي غزاله وانتم اخوتي كتشوفوا. صدقوني ونتمنى من الله نكون خفيفه على قلبكم. وعاونوني باللايك. واللي باقي ما دخلش في القناه ديالي يدخل في القناه ديالي ويشترك على الجرار. ونتمنى اخوتي منكم نكون خفيفه على قلبكم. وانا دائما كنقول لكم اللي ما عندوش وليداته الله يسهل عليه. واللي ما عندوش يعطيه ربي شي اللي عنده وليداته الله يبارك له فيهم. واللي ما عندوش الله يعطيه شي ذريه صالحه. واللي مات الله يرحمه. واللي باقي الله يبارك له ربي في الصحه ديالو. واللي مريض الله يشافيه. ونتمنى اخوتي من القلب الصافي دعموني باللايك. ونتمنى بالدعم دابا كلشي منكم. نتوما وليتوا الاصدقاء وصيتوا الحبا وليتوا كلشي اخوتي منكم. تبارك الله عليكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هذه نيات الفيديو ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم.